السلام عليكم، كيف دايرين؟ تنتمنى تكونوا بألف خير وانتم تشاهدوا هذا الفيديو هذا اليوم ان شاء الله نهار جديد، فلوق جديد. كما تشاهدوا انايا شاده الطريق غادا نمشي لاكار. اليوم غادي نهبط لدارنا. دابا الصباح هذا يعني نضت شويه بكري، جمعت الدار. المهم ما شاركتش معكم هذاك الشيء. خلاص الفطور ما قدرتش نفطر مزيان. المهم دابا غادي نتغدى ان شاء الله في دارنا. دابا هنايا وصلنا لاكار يعني هو هذا. المهم بقى التران غير تقريبا هكا شي نص ساعه ما كاملاش، يلا نقطع ونجي مع نيشان مع الوقت. صافي هادشي اللي كاين البنات. المهم ان شاء الله ندخل نقطع ونتلاقى معكم. يلا نخليكم. انا البنات من رجعت لكم، خلاص راني قطعت التران. دابا بقات ليها غير شي 10 دقائق هكاك وغادي توصل، يعني ما دايراش الروطار. دابا شحال في الساعه البنات؟ دابا راه تكون 12، يعني ماشي بزاف ديال الطريق، يعني واحد ساعه ساعه وربع ولا هكاك، ماشي بعيده الطريق. آه، كما تشاهدوا هنايا لاكار راه عامر. هنايا غاد ما الناس راه واقفين حدايا، داكشي علاش ما صورت لكمش، ما دورتش لكم الكاميرا. كما تشاهدوا اليوم الجو زوين البنات، يعني واحد الشميشه زوينه. ما كاينش البرد، تعرفوا دابا الربيع يعني الدنيا غزاله، داكشي علاش دابا غادي نمشي لدارنا. تعرفوا العروبيه فيها الربيع والدراري تيبغيو يلعبوا وتيكون الجو زوين. قلنا نمشيو هكا نفوج شويه. هادشي اللي كاين البنات. المهم هانتوما معايا في هذا الفيديو هذا. غادي نصور لكم هكا في الطريق شي شويه لقطات ان شاء الله بما نوصل. يلا خليكم مع الفيديو. صافي حنايا وصلنا. جا الوالد دانا. دابا حنايا غاديين في الطريق غادي نمشيو لدارنا. الدار عندنا شويه خارجه على المدينه هكا بشي ثلث ساعه ولا ما كاملاش. المهم بحال هكايا شي ثلث ساعه. كما تشاهدوا انا صورت لكم هكايا الطريق، الدنيا غزاله البنات، الدنيا خضراء وزوينه. صافي حنايا وصلنا كما تشاهدوا، هذه هي الدار ديالنا. هنايا صافي دابا غادي نمشي، يعني مشينا نيشان مع وقت الغدا. الدراري جاهم الجوع في الحقيقه، حتى انا جاني الجوع. المهم ان شاء الله حتى نوصلوا ونولي نتلاقى معكم ان شاء الله. يلا البنات نخليكم دابا، ما تمشيو فين. احنا وصلنا دخلنا للدار، ارتاحينا غير واحد شويه لان تعطلنا اليوم على الغداء، جاهم الجوع حتى هما. وتحنا في الحقيقه جانا الجوع. تعرفوا بان بنادم تيكون غادي مسافر، واش نتوما حتى نتوما تتوقع لكم ما تناكلش مزيان، ما تنفطرش مزيان، ما والو، ما تنكون غادا مسافره. هو مشيت عرفتي فيا الجوع، دخلت نيشان الكوزينه، قلت لماما شنو طيبه لنا، قالت لي راه دايره لكم الدجاج البلدي. درتنا الدجاج البلدي البنات مريقه بالدغيميره، عارفه انا تعجبنا هكا الدغميره. درتنا شويه الدغميره هكا معاه. المهم جا لذيذ لذيذ ما نقول لكمش، حيت مع الجوع طحنا فيا البنات عاميين. ايوا هادشي اللي كاين. دابا نخليكم حتى نرجع معكم من بعد الغدا.
انا رجعت لكم البنات من بعد ما خلاص انا الصداع ديال الطوموبيلات. من بعد ما تغدينا خلاص ما عاودش صورت لكم شي حاجه. مشيت المهم ارتاحينا هكايا وبدلنا حويجاتنا ما نط في الصباح بكري وعييت. ودابا العشيه هذه البنات، دابا ان شاء الله غادي نوجدوا هكا القهيوه، غادي نشربوا قهيوه. بغيت نخرجكم هكا شويه برا تشوفوا الجو كي داير. هانتوما البنات غندور لكم الكاميرا، ندور لكم الكاميرا باش تشوفوها. هانتوما البنات نصور لكم الدنيا هكا كدايره قدام الدار. عرفتي الدنيا زوينه، واحد الجو غزال البنات، ما كاين لا برد لا الشمس كانت مهدنه، واحد الشميشه زعما ماشي ديك الشمس اللي تعرفوا سخونه بزاف. المهم هنا راه شي شويه دابا راه الشمس بدات تغرب. هانتوما البنات الدنيا خضراء تبارك الله، الطبيعه دابا زوينه، هانتوما الطبيعه غزاله. دابا البنات غادي ندخلو هكا نوجدو هكا نشربو قهيوه. خلاص القهوه راه موجدينها، يعني وجدتها ماما وجدوها في الصباح. داروا كيكه والله ما عرفت حتى شنو دايرين. انا غادي ندخل نشوف شنو وجدوه هكا في الكوزينه ونديرو هكا الكسكروت ان شاء الله ونرجع معكم. هانتوما البنات عرفتي دابا ريحه الزهر، غنديكم البنات الزهر. واحد الريحه هنايا فاش توقفي هنا قدام الدار، واحد الريحه زوينه هانتوما البنات ديال الزهر غزاله. تعجبني البنات هكا في اتاي، شكون تيعجبو الزهر في اتاي. المهم البنات انا غادي ندخل ان شاء الله ونشوفوا شنو كاين ونرجع معكم. المهم البنات انا جيت لقيتهم داروا حريشه. خلاص هنايا الباكيط، وبالنسبه لهنايا انتم البنات هنايا هذا الكاطو هذا، عرفتي هذا الكاطو شحال زوين البنات. هذا راني فايته درتو معكم هكا في القناه، تديروا ماما زوين تيجي هذا صابلي هذا. وهذا الفقاس رولي، وهنا كيكه الشكلاط مسقيه تجي زوينه حتى هي معلكه وفازقه، وقريشلات صافي البنات هذه هي العشيه ديالنا. ما غاديش نوجدوا هكا العشاء. تغدينا مزيان وباقي غادي ناكلوا هكا كسكروت درناه معطل. غادي نتعشاو غير هكا دايرين الرايب بنزيله البنات، هو اللي ان شاء الله غادي نتعشى به صافي. وهذا هو نهارنا. دابا غادي ندوز نديرو الكسكروت ونرجع معكم البنات قبل ما نختم لكم لا فيديو. يلا نخليكم دابا ترجع معكم. وبغيت نوريكم البنات غير رايب، ها هو يا زويون تديروا ماما تيجيها غزال، يعني رايب منزلي تيجي زوين. هو باش غادي نتعشى ان شاء الله، تيجي لذيذ. ايوا هذا هو العشاء ديالي وتنتمنى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، وتكونوا ان شاء الله غادي يكونوا فيديوهات جداد ان شاء الله. غادي نوجد معكم بزاف الحويجات هنايا في دارنا. ودابا نخليكم تصبحوا على خير وتلقاكم ان شاء الله في فيديو جديد. يلا البنات السلام عليكم.